السلام عليكم شباب، معكم غيث ماستا. اليوم راح اعلمكم كيف تساووا Clash of Clans مهكرة ان شاء الله باذن الله، فلا تنسانا بال like والاشتراك وخليك مع المقطع. اول شي حتدخل على برنامج Psiphon. بعد ما دخلت على البرنامج بتعمل له هذا ابدأ. بعد ما تعمل له ابدأ خليك مع الشرح. على برنامج المفتاح، فهذا هو. بعدين بتدخل على Clash of Clans، وطبعا تأكد انك تكون مشغل برنامج Psiphon. بعد ما دخلت كل اللي عليك انك تدخل عدد المجوهرات. فقبل ما تدخلون افصل Psiphon، اعمل له قطع اتصال. ف يلا شوف، عملنا له قطع، شو صار؟ دقيقة لأتأكد إذا صار له قطع اتصال. okay، حنحطينا هذا عدد الجواهر مثل ما لكم شايفين. راح نعمل له استخراج و اوف ليش هيك؟ يمكن خربطت، اعذروني. ف بتدخل عدد الجواهر، فبعد ما دخلت عدد الجواهر بتغيرون. بعد ما غيرتون طبعا تأكد انك ما قاطع الاتصال مشان ما يروحوا. بعد ما غيرتون تحط عدد الجواهر اللي بدك اياه. اوف ردينا خربطنا. طيب 172، اعذروني، راح نغيرون. وهون عاد تختار عدد الجواهر اللي بدك اياه. مثلا انا بدي 60,000، فراح اختار 60,000.